اللهم يا واهب الأرزاق افتح لنا أبواب رزقك ويسر لنا أمرنا وفرج همنا وأسعد قلوبنا وارحم أمواتنا يا رب. عفوك أرجو فلا تكلني إلى أحد سواك. اللهم يا واهب الأرزاق افتح لنا أبواب رزقك ويسر لنا أمرنا وفرج همنا وأسعد قلوبنا وارحم أمواتنا يا رب. عفوك أرجو فلا تكلني إلى أحد سواك.